رأي أبي وجه حلمي أبي جمر قهدي مرد أبي نسغي ذا حلمي نسغي في قهدي بين من علني أهاي ياهاي كماي تدخلني كوخب تمي ذكي المزاوي بها نفسي لسيبكي كتقرب لي متان كتبق لي متان تمني تيلكي ككهد لي متان كسمر لي متان عفوي لبريركي كتمت لي متان أعمقي كابل